الاحباب الكادي هذا في ال nouveau، هذا سلعه خارج من عندي، بعد كان عندي خارج من عندي، راح علف وجا صافي carte grise بسامينه. السومه تاعو قداه؟ 549. السومه تاعو 549 خاوتي. الاحباب الكونغو 2024، ها هو خاوتي 2024 zéro compteur. هذا السومه الارض. عندي زملاء في الخدمة على بالك كنا نحكي على ال prix تاعو ما تصلحش خاوتي. وشنو عندي ال prix مليح، هاو عندي وغدوه ولا غدوه عندي les couleurs كل، عندي noir disponible، واللي يحتاج غدوه les couleurs راهو عندي ب prix ولا في الخيال، ما راح تلقى حتى في بلاصة تاع الكونغو. شنو الهضرة هذه؟ تسمع عندي زملاء في الخدمة بالانسان راك تعرف. هذه تباعت خاوتي بيستين راهم خلاص درك pour le moment. الناس بزاف الجزائر كاملة تحوس عليهم، البالك هذه ربي يبارك السلعة تنجح بزاف. mais عندي arrivage السمانه هذه، عندي arrivage حتى عندي des modèles جدد خلاص ما شفتوهمش قبل في الصفحة. شوفوا عندي الكيه هذا 2019 ماشي 1000 كيلو خالتي، ماشي 1000 كيلو. ها هو السلعة ما شاء الله تبارك الله، ماشي 1000 كيلو. قداه نحسبه لكم خاوتي؟ هذا سلعه في الكرتون كان سيركال هذا، ها كان سيركال في سكيكدا، عطاونا فيه 415 الحلال، نبيع فيه ب 455. قداه نحسبه لكم؟ 430 برك، 430 نحسب لكم 429. عطاونا 415 الحلال خاوتي، نحسب لكم 25 نرحي برك. هاي ارونا هذه كنا ماشيين بها، راح ندير لكم prix ولا في الخيال. الارونا هذه مجموله جاية نص بنص boîte manuelle، ماشية 84000 ولا 85000. هذا بزاف. عندنا كنا ماشيين بها، هذه فيها ال phare المجمول، فيها l'anti-brouillard في pare-chocs، الجونطه المليحه. الحباب ارونا هذه قداش السومه تاعها؟ بيناتنا برك دير 450 460، نحسبها لكم 405 405. الكتروا عندي بسومه لوز كيما راكم تشوفوا. اروح تشوف l'affaire هذا، اروح عندي هذا 2023 ماشي 28. قدا ماشي قدا حسام هذا جيال 30 خاوتي. شوفوا 30000 ماشي في الكرتون GLC 300. هذا مجموع ناقص فيه tête haute. يا يقول لي السومه بركة، تقول له لا حاجة السومه من الحق. ال prix قدا خاوتي بيناتنا قدا يدير GLC هذا. شوفوا لوز لوز مجمول من كلش C 300. انا نبيع لكم السومه C 220 قدا يدير خاوتي؟ يدير 13 و90 14، يفوت 14. عند عمكم الحاج 13 و25 برك. عندي Q5 هذا 2022، هذا 2022 سلعه في الكرتون full option، l'angle mort، sono، mains libres، sièges électriques. شوفوا من الداخل، شوفوا من الداخل ماشي 86000 تقول ماشي 5000 خاوتي. مجمول شت مجمول مجمول من كلش، carte grise، double dossier، وكالة في باتنا، سلعه لوز. هذا سمع السومه تاعو قداه. اسمع الحباب درت لكم فيديو هذا كله على خاطرك. هذا خاوتي فيه retouche في ال pare-chocs شوية ومع ال vernis هكا على بالك. وشنو السومه تاعو قداه؟ قول لي السومه عمي الحاج ما يهمنيش انا ال retouche خبشه، قول لي ال prix خاوتي 930 من المليار و50 930. هذه 2022 ماشية 40000. دا ماشي قد هذه 43000 خاوتي في النيلو سكودا VRS في الكرتون. ها هي والسومه تاعها قداه نحسبها لكم خاوتي؟ قداه نحسبها لكم؟ 769. الحباب ممكن الحاج يشري بالجملة ويبيع بالهمله. السومه هذه خاوتي 768 برك. تيغوان 2024 full option، ها مجمول من كلش خاوتي. هذا فيه chargeur téléphone، ال sono، جونطا المليحه، tête haute، ال sono، éclairage d'ambiance، البوله. هذا سومة l'affaire ثاني تيغوان عندي. تيغوان خاوتي سومة l'affaire قلنا zéro compteur 2024 نتجنبوا السومه تاعو، الباقي ال retour نقول لكم. البين هذه 2024. قد نحسبها لكم. هذه السومه تاعها كل نبيعوا فيها ب 595، حسبها ب 580. les GTD عندي واحدة ماشية 138، ال gris souris هذه، وهذه ماشية 130. هذه GTD تاع فرنسا خاوتي، مش à la maison، ال moteur الكبير، سلعه المعاود ما كانش بال garantie. هذه عطاوني فيها 530، عطاونا 530، 35، عطاونا 535. خلي بالكم كنت غايب. عطاونا 535، وهذه السومه تاعها 585. GTD هذه 2019 double V. بداو بال AN. شوفوا ال AN هذه S Line من الداخل ومن برا، عندي فيها les couleurs، عندي ال gris nardo وعندي هذه couleur. شوفوا ال couleur، ربي يبارك. هذه 2023، zéro compteur، صافيه. شوفوا الجونطه الواعره، boîte auto، S Line من الداخل من برا، ما شاء الله تبارك الله. الحباب، ال AN هذه قد السومه تاعها؟ الناس كل يبيعوا فيها ب 780. شوف ال phare المعبي. الحباب، قد نحسبها لكم؟ 700، 699، نحسبها لكم 699. 2023، carte grise صافيه، 699. شوفوا الحباب، هاي ال AN، شوفوا ال couleur هذا، هذا nouvelle collection، ال modèle هذا، ال couleur هذا. هذه 699 ثاني خالتي. هذه بالبركة على ماليها ان شاء الله. احباب، les GTD اللي عند عمكم الحاج طارق، بالبركة عليك، اصغر شوفير عندنا هنا. روح ربي يسهل، يعجبكم ليا كالرمان. احباب، les sorties d'origine خالتي هذه، هذو les sorties d'origine، les Golf GTD، les sorties d'origine خالتي. مرحبا بكم، عندنا noir disponible وعندنا ال gris nardo disponible. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. اليوم وين؟ توحشنا الورشة تاع زرقو ديال auto. الحباب، انا عجبتني حاجة في زرقو، كاين حتى اللي من الميناء يتقاس ويخدمها zéro compteur ويخدم كلش خالتي. عام جاونا جماعة ناس قسمطينه، ناس عين عبيد، مرحبا بكم خاوتنا. ليك وحشة زرقو، قلنا ليك وحشة سي زرقو. خاوتي مرحبا بناس كيكدا ثاني، بديار مقصود، زرقو بديار مقصود، 58 ولاية يجيو من الجزائر، من عنابه. مرحبا بكم، الخدمة صدق المصداقيه. وجاونا ثاني ناس، هذا منين زرقو؟ من عين بيضاء، ناس 04، حبابنا ناس عين بيضاء، les hommes. الحباب، زرقو disponible، catégorie زرقو يخدم كلش. مرحبا بكم حباب زرقو، هاو ال numéro تاعو 06 75 41 81 26. اللي عينو يخدم خاوتي عيط له، ارواح تخدم بربي ان شاء الله صدق المصداقيه. ارواح مرحبا بك. الموقع واد زناتي او بحذايا، بعد حل بحذايا كي تجي مرحبا بك وربي يحفظكم ان شاء الله. ارواح الله تشوف الخدمة تحير، واش راح نقول لك، الخدمة بالصدق والمصداقيه.